قول لنا يا اسماء بقى، دخلت جامعات ولا لا؟ دخلت جمعيات، ومؤخرا بقى جات لي فكره نميسه كده ايه؟ علشان خاطر ما لقيتش جمعيه مناسبه ليا، فانا عملت مع نفسي جمعيه وهقبضها الاول. ازاي؟ ده ايه ده حلو الموضوع ده، لو تنفع تبقى جميله. قوليها كده. هتعملي ايه؟ الفكره ان انا المفروض ان انا عايزه مبلغ معين في وقت معين علشان المدرسه بتاعت ابني، فتقريبا الناس كلها اللي داخله جمعيات يعني عايزه الشهر ده او عايزه في الوقت ده، فما لقيتش حاجه مناسبه خالص. فقررت ان انا هاجي كل شهر بعد ما هاخد مرتبي هشيل المبلغ ده على جنب، هشيله في حته ايدي مش هتتمد عليها تحت اي ظرف، ولغايه دلوقتي ماشيه بقى لها بتاع شهرين اهو. طب ما انت كده هتقبضيها الاخر. ما هو يكون ساعتها انا بقى الاول بالنسبه لي يعني خلاص انا كده خلصت الفلوس. وبعدين عايز اقول لك على حاجه، أسماء. لما بتقبض الجمعيه في الاول بتحس ان الجمعيه طويله، وبتحس صح. ان انا دفعت فلوس كتير قوي، ايه ده؟ ما فيهاش بركه. لما تقبضها في الاخر كده بتبقى حلوه يعني. ما فيهاش بركه. بس انت لما تخشي مثلا، لو لو داخله الجمعيه مثلا ب 500 جنيه، فبتلاقي نفسك بتقبضي اخر الشهر مثلا او الا بعد كام شهر 5000 جنيه او 50000 جنيه على حسب بقى. هي بتفضل انت كام واحد لك يعني، ما تاخدها في ماشي الاخر. بس بتقوم واخداها تعمل اللي عليها الاول، وبعد كده تبقى بتقسط اكنها بتقسط بس من غير فوايد يعني. طيب اسماء، يعني انا عايز اسالك، يعني انت دلوقتي بتعملي جمعيه مع نفسك، ما هو الواحد لو شايل فلوس بيقول ايه، انا حاجه عجبتني الشهر ده طب انا هجيبها، وبعد كده هعوض الشهر الجاي ان انا مش هشتري حاجه وهحط اللي انا صرفته. وما بتتعوضش. لا انا على طول. هي ما بتتعوضش فعلا. لا كانها فعلا جمعيه يعني، بشيلها في حته كده بعيده عن ايدي، ومهما حصل لا ما برجع لهاش، لان هي الفلوس دي مش بتاعتي خلاص، انا كده حطيتها على جنب.